السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي الكرام، مرحبا بكم وألف مرحبا مع الأخ أمين مقدم برنامج طلبات جواز عبر العالم. نتمنى لكم الخير والتيسير إن شاء الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي ندوزو مجموعة من الطلبات وعروض ديال الإخوان والأخوات. بالنسبة إن شاء الله غادي تسألوا البارح علاش الحلقة اللي حطينا البارح حيدناها اليوم. كان عندنا فيها واحد المشكل، هو اللي يعني مشكل ماشي ديال المتابعين الكرام، واحد المشكل تقني ديال البرنامج. داكشي علاش إن شاء الله بالنسبة حنا خدامين عليه نشوفوا ما هو المشكل اللي من يجي. هذاكشي علاش غادي بان الديكور عاوتاني في شكل. يعني هادشي اللي كاين ما يهمش الموضوع ديالنا، هو الموضوع هو ندوزو الطلبات والعروض ديال الاخوان ان شاء الله. نبداو باول طلب. السلام عليكم، سميتي حسن، مدينة فاس، عندي 53، الصنعة دهايبي، في البرتان نبيع ونشري، مجوج ومطلق، إكاري. تنقلب على شي بنت الناس تكون عندها محل ديالها، بيت اللي نسكن انا وياها فيه ديالها، وهي تجلس وانا نخدم عليها ان شاء الله. ولا ما كانش عندها المحل تكون خدامة نتعاونو انا وياها على الكرا ومصروف، تكون عندها من 40 حتى 60 عام، ماشي تحت 40، فوق 40، 40 حتى 60. نمرو الواتساب 06 04 16 39 38. دريويش ما تنكمي ما تنشرب ان شاء الله. لا كتاب لا قبلت عليا. بالنسبة للاخوات الكريمات والمستمعات الكريمات، بالنسبة ان شاء الله استمعتوا للطلب ديال الاخ الكريم اللي عجبها الطلب ديال هذا السيد هذا، ما على تواصل معنا على الرقم ديال الواتساب ديالو. نتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. ندوزو للطلب الثاني. السلام خويا امين، انا سميتي فاطمة، عندي 42 سنة، حاليا انا ساكنة في قلميم، انايا السكان ديال قلميم. بغيت حتى انا تحط لي الطلب ديالي، كنقلب على الزوج يكون عنده من 40 سنة حتى ل 49 سنة. انا بيضاء، بشرتي بيضاء، ما طويلة ما قصيرة، انا مطلقه دابا، مطلقه، عندي الدري عنده 8 سنين. سميتو التليفون ديالي 06 38 57 61 03. هادو هما الشروط ديالي. والراجل اللي بغاني انا يقبل لي على ولدي، يكون خدام، تكون عنده السكنة ديالو، يكون بالسكن ديالو. هادو هما الشروط ديالي. الله يرحم والديك خويا امين، واسمح لي. بالنسبة للاخوة الكرام، استمعتوا للطلب ديال الاخت الكريمة اللي عجبو الطلب ديالها، ما عليها تواصل معنا على الرقم ديال الواتساب ديالها، ونتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. بالنسبة للاخوة الله يرحم الوالدين، جزاكم الله خير. انا راه تنضربوا واحد التماره باش تشوف انت واحد la vidéo، تتشوف انت تتفرج وتتسمع الطلبات. حنا راه تنعانيو في la vidéo، تنمونطيو، راه المونتاج ديال هذا الفيديو اللي تتفرج فيه دابا راه تياخذ لينا 4 السوايع يلا باش يتحط لك انت. وتفاعلوا معنا الله يرحم الوالدين، شي commentaire، partager، les likes، ما مابونيش تابونا باش حتى حنا نشوف، تنفرحوا ملي تنشوفوا les commentaires، رحمة الوالدين فيهم، les likes، بتي بارطاجيو الاخوان، تنفرحوا تنقولوا هذا ال concept راه بغاو الناس، راه بغاو المتابعين ديالنا. ولكن ملي تنشوف شي حوايج تنزلوا la فيديوهات ما كاينش التفاعل معاهم من عند الناس، وهما كاينين المتابعين ديالنا. والله يهديكم، هادشي اللي تنتمنى لكم الخير، الله يرحم الوالدين. بالنسبة ندوزو للطلب الثالث. السلام عليكم سي امين، لاباس عليك؟ صحة مزيانه خويا، الله يرحم الوالدين سي امين. باش ان شاء الله السلسلة ديال رمضان تكون واعرة، فيها لايفات وفيها بزاف ديال عندي 41 سنة، مطلق، مجوج ومطلق، باغي نخويا شي بنت الناس ديال الحلال من 30 حتى 40 سنة، شي بنت الناس تكون عازبه ولا تكون مطلقه ولا تكون ما عندها لا ولاد لا والو، تكون باغي المعقول. الله يرحمك والدين اخويا. وغادي نعطيك النمرة التليفون ديالي 06 00 92 87 45. كنسكن في مدينة قنيطرة. وعندي السكنة ديالي خويا، السكنة ديالي هادي بوحدي، هادي الدار ديالي بوحدي، وخدام. ما كنكمي ما كنشرب، ما عمري في حياتي درت شي كارو في فمي ولا درت شي حاجة في فمي. الصلاة والدين ولد عمي، الله يرحم والدينا خويا سي امين، واسمح لنا. بالنسبة للمستمعات الكريمات اللي عجبها الطلب ديال الاخ الكريم على تواصل معه على الرقم ديال الواتساب ديالو، نتمنى لك الخير والتيسير ان شاء الله. بالنسبة حتى لبعض الناس، هاد الناس اللي تيدوزوا الطلبات ديالهم في البرنامج تيصيفطوا لينا audio تندوزوه في البرنامج، حتى هو ما تيبارطاجيش la vidéo اللي كاين فيه الطلب ديالو، حتى هو ما تنعرفش ما تنفهمش انا هاد القضية. خصو هو يدوز الطلب ديالو، تعطيه انت الوقت، وملي تتعطيه انت الوقت وتتخدم معاه وتتشد الطلب ديالو تدير وتتجاوب جميع الناس، ما تيتفاعلش معاك. بالنسبة لواحد الانسان تنشوف انا، بالنسبة لي انا تيضرني خاطري بزاف، تنشوف واحد الانسان ما تيشد الطلبات عند الناس وما تيغمق عليهم وما تيقمعهم وما تيجاوبهمش بزاف، تيتفاعلوا معاه. ما هو السبب؟ الله اعلم. باش تبدل ال système ولا ما فهمت انا والو كاع في هادشي. حنا خدامين وصافي، خدامين خدمتنا تنديروها مع جميع الناس، باي واحد. السلام عليكم ورحمة الله. اخ امين، لاباس بخير. الاسم ديالي خويا عبدو من مدينة آسفي، السن 42 سنة، الحالة الاجتماعية مطلق، المهنة حلاق، لست مدمن وليست لدي سوابق عدلية، إنسان متدين، أبحث عن شريكة الحياة قصد الزواج على سنة الله ورسوله، شرط أن تكون إنسانة متدينة ومثقفة وتحترم الحياة الزوجية سواء داخل أو خارج أرض الوطن. السن ما بين 25 سنة و 38 سنة، لا يهم إن كانت مطلقة أو عازبة أو أرملة. لمن يهمها الأمر تواصل على الرقم 06 72 60 82 33. أذكر بأن هذا الرقم ديال الواتساب، والله ولي التوفيق. بالنسبة للمستمعات الكريمات، سمعتوا الطلب ديال الاخ الكريم، عليك تواصلي معنا على الرقم ديال الواتساب ديالو. نتمنوا لكم الخير والتيسير. ندوزو للطلب السادس. السلام عليكم خويا امين، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ بخير، كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكون بخير وعلى خير، وشكرا بزاف على هذا البرنامج اخويا. باش نرتاحوا. بغيت نحط الطلب ديالي ان شاء الله، الا كان شي ولد الناس ناوي المعقول وباغي المعقول ان شاء الله يا ربي. معاك نجوى اخويا من الناظور، السن ديالي 35 عام، لون البشرة بيضاء، الطول ديالي المترو 65، الوزن ديالي 60 كيلو، وكنتمنى يكون شي ولد الناس ان شاء الله يا ربي. الا باغي المعقول وباغي الزواج مرحبا به. هذه هي النمرة ديالي اخويا، وشكرا بزاف. ويكون غير من النواحي نتاع الناظور ان شاء الله يا ربي، والسن ديالو تكون من 40 حتى ل 41، ماشي مشكل، غير يكون ولد الناس ومعقول وباغي المعقول ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف اخويا امين. بالنسبة للمستمعين الكرام، استمعتوا للطلب ديال الاخت الكريمة، مرحبا بكم والف مرحبا. يتواصل مع الانسان يكون صادق في كلامه، اي واحد بينزل الطلب ديالو في البرنامج عندنا مرحبا به والف مرحبا. صيفط لي خويا الملايين ديال الطلبات، صيفطوهم، حنا تنجاوبوا جميع الاخوان. حنا باش نخدموا 24 ساعة على 24 ساعة، اي وقيته صونيتي. بالنسبة للمكالمه، النمرة ديال البرنامج راه ما فيهاش مكالمة، فيها الواتساب، تواصل معنا في الواتساب. بالنسبة لاي واحد بيدوز في البرنامج مرحبا به، بغى يبقى في السر، ما بغى يدوز لا في فيسبوك لا في يوتيوب، وبغى حنا اللي نخدموا مع شخصيا تيبقى في الخاص، يعني باش نكونوا واضحين. ونتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله، ونتمنى تعجبكم هذه الحلقة. بالنسبة للحلقة ديال البارح اللي حيدنا، راه كان عندنا فيها واحد المشكل، هي على من غادي نخدموا ان شاء الله هاد اليومين نقادوا المسائل. وتحياتي لكم من عند خوكم امين، مقدم برنامج جواب طلبات جواز عبر العالم. نتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله، والله يوفق لجميع الاخوان. وبالنسبة اللي ما مابونيش تابونا باش ديما يوصلوا الجديد، و like وشي commentaire ان شاء الله. مع السلامة، نتمنى لكم الخير والتيسير، وتعاونوا معنا شوية، تعاونوا معنا، جزاكم الله خيرا، ومع السلامة ان شاء الله.